حلوة ديال الهلال بالكاوكاو وبالزنجلان، كتجي مقومة ولذيذة بزاف، ما تشبعوش منها. في المقادير غادي نحتاج واحد 120 غرام ديال الزبدة بحرارة الغرفة، 60 غرام ديال زيت نباتية، 60 غرام سكر، واحد ساشي ديال الفاني. نخلط هادشي هذا مزيان، نزيد واحد معلقه صغيره مع عمراش ديال القرفه. هنا عندي هاد التوابل فيهم القرفه، الكوزه، السكينجبير والقرنفل. ممكن تحكوا واحد الحكيكه ديال الكوزه ودير واحد شويش ديال القرنفل هكا وال والسكينجبير. الا ما عندكمش القرنفل بلا ما ديروه. صافي كنخلط هادشي هذا مزيان. زدت واحد 60 مليلتر ديال ما زهر. وهنا عندي 120 غرام ديال الزنجلان اللي حمرته وهرمشته غير في الاشواغ اللي كنقطعوا فيها الربيع. عندي هنا 120 غرام ديال الكاوكاو حتى هي اللي حمرتها ونقيتها وهرمشتها. صافي هنايا عندي واحد ساشي ديال الخميرات الحلوه و300 غرام ديال الدقيق اللي دخلتها بشويه بشويه. غادي تجيكم 310 غرام هكا تقريبا. صافي هاد العجينه الحلوه ما كتحتاج تعجن، غير كنجمعوها كنخليها ترتاح واحد 10 ديال الدقائق ونرجع ليها. صافي كنشكل هكا كويرات وكندير كنصايب هذاك البوده هكا صغيور، داك حريبل صغيور، وكنبدا نشكل بحال هكا. بالنسبه للكرات الا بغيتو العبار انا درت فيهم 18 غرام، ممكن ديروا ما بين 18 و 20 غرام، كيجي هكا مزيان، ولا ديروا عينكم ميزانكم. صافي ندخلها الفران على سخون من قبل على 170 درجه، شاعل غير من التحت، ما تسخنوش بزاف من قبل باش ما تحرقش لكم دغيا. وكنشعلوها كيف قلت لكم من التحت. كنطيبها 14 دقيقه، من بعد كنشعل من الفوق واحد 2 دقائق صافي الماكسيموم، وكنخرجها راه كتحمر دغيا. ومن بعد حتى كتبرد بيان سور مزيان، عاد كنفندها هكا في سكر كلاصي. وهذا مكان وبصحه وراحه وبسلامه عليكم.